طبعا احنا دايما مع بعض والسيسي مع الحكومة مع البرلمان مع الاعلام بس مش مع الشعب للأسف فهو متخيل ان احنا كلنا مع بعض لكن الحقيقة انا عايزة اتوقف عند نقطتين برضو حاجة غريبة شوية هو بيقول انه ازمة الدولار واللي حاصل ده فطورة الدولار كل سنة بتزيد سنة عن سنة وان احنا ده وضع كويس ومؤشر للاقتصاد المصري فاكر حلقة مبارح لما جبتلك السيسي وهو قاعد في حشد من انصاره وبيقول انه سعر الدولار مع النمو الاقتصادي بتاعنا وادقنا الاقتصادي بيقول لنا ايه يا احنا طالعين كده يا احنا واقفين كده يا احنا نزلين كده مش هو ده اللي قاله اه بس النهاردة طالع الكلام تاني قالك ان اللي حاصل ده حاجة كويسة جدا طب يا سيدنا انت اللي قلت بلسانك ان احنا لازم نبص على سعر العملة المحلية مع الدولار وناخد دم قياس لادقنا الاقتصادي منين عبد فتاح السيسي وهو في كامل قواه العقلية قال لنا ان علاقة الجنيه بالدولار بتقول لنا اداءنا الاقتصادي عامل ازاي طالعين كده وقفين كده نزلين كده فكل اللي عادين قالوا لا احنا نزلين كده طيب خلاص يبقى احنا عارفين لما الدولار يبقى ب 26 جنيه بقى احنا نزلين كده ده السيسي اللي قال مش انا لكن النهاردة احنا بيقول لنا عفتاح السيسي في رؤية اقتصادية جديدة انه لا يا جماعة والله احنا عندنا يعني تطور وعندنا مؤشر كويس جدا لكن النقطة التانية الغريبة شوال اللي هو قالها هو بيقول ايه احنا عايزين انتاج يا جماعة عايزين انتاج ومش بس تصدير احنا عايزين كمان تلبية احتياجات الناس في مصر طيب اللي عايز تصدير وعايز انتاج بيقفل مصانع ولا بيبني مصانع اللي عايز تصدير وعايز انتاج بيقفل مصنع الحديد والسلب بيقفل مصنع الكوك بيصادر المصانع بتاعت جهينة ورجال بيحبس رجال اعمال ومستثمرين مش يعني بالعقل كده بالعقل مش ده تناقض ولا انا متحامل مثلا ولا ببالغ في اللي بقوله ما هو انت عايز تصدر تركيا بتصدر ب288 مليار وانت بتصدر ب40 مليار عايز تبقى تقرب من تركيا بدل ما هي ضعفك سبع مرات بتفتح مصانع اكتر مش بتقفل مصانع هي مش بالدراع يا سيادة المشير هي مش بالفهلوة هي مش بان انت تاخد الفلوس تحطها من غير دراسات جدوى العالم ما بيمشيش كده الدنيا كلها بتدرس الكلام وبتفكر فيه وبتحط موازنه وبتسأل الناس اللي بتفهم انت لا تفهم في هذه الامور وهذا ليس تقليلا من شأنك انت لست سياسيا ولست اقتصاديا ولست اي حاجة انت رجل عسكري فقط فخلاص يا عمي سيب الناس اللي بتفهم تتكلم سيب الناس اللي بتفهم تقولك تعلمك توعيك